السلام عليكم خوتي، مساء النور عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس، تكون صحتكم بخير. راكم تشوفوا في هذه السيليزي كيفها كيف 301، toujours problème la colonne. هذه جانا اللي سقساني، عيط عليها في التليفون، سقساني، قلت له جيبها ماشي مشكل. هذه واش دير لك؟ هذه تخسر لك la tresse، راح تخسر لك la tresse. كي تروح لك ال roulement تفسد لك la tresse، تولي ترحي، تولي تخبط كدا، راح يكون عندك مشكل في la tresse. هاي باينة، هاي ليك. حنا الموضوع تاعنا الخطرة اللي فاتت درنا عليها حنا فيديو، كاين ناس ما فهماتش référence ما référence تاعها وحده. كي تروح عند pièces détachées تلقى عندك référence تاعها وحده، roulement تاع la colonne، puisque ال roulement هادي على جالها كاين الناس اللي ما تعرفش، كاين الناس ما على بالهاش باللي كاينه roulement هنايا. يقول لك la ستاس و la colonne يهبط بها حتى لتحت، يروح يشريها ب 3 ملايين ولا 4، ودوكا راهي ما كاش la colonne complète على جال roulement. roulement تاعها هاي ليك وراهي. المشكل هنا ال roulement كاينه، بصح المونتاج تاعها يلعب دور كبير. المونتاج فيه حساب هنايا، كاين اللي يغلط بزاف يافونسيها ولا يهبطها لتحت، راح مع الوقت كيف كيف ما تنجحلكش. يسمى لازم تحطها في بلاصتها وين كانت. المونتاج تاعها ماهيش حاجة سهلة، المونتاج تاعها باش تنجح لك ماهيش حاجة سهلة. هادي ال roulement وين تروح تلقاها، كاينين pièces détachées كاينه، المشكل راهو في المونتاج تاني، المونتاج تاعها يلعب دور كبير. normalement كاينه roulement، نوروها لكم جديدة. راهي هاي ليك، هذه هي ال roulement تاع la colonne اللي راكم تشوفوا فيها جديدة. هاي ليك، ها هاي ليك، هذه هي. علاش لازم هذه تبدلها؟ هذه كي تولي ترحي لك خويا العزيز، ولا تولي تخبط تولي تقربع، رايحة تروح لك la tresse. هاي ليك la tresse تاعها تروح، يكون عندك مشكل، تروح لك la tresse، من بعد يولي يشعل لك l'ABS، يولي يشعل لك كدا. انا جبنا له حنا وحده تاع la casse، وحده تاع la casse، هاي ليك، احنا نعاودو نمونطيوها له ان شاء الله. وربي يعطيكم الخير وسامحونا، والسلام عليكم. وهاي ليك شفيتو عليها دوكا، هاي ليك، السلام عليكم.